السلام عليكم بنات، مرحبا بكم بحال ديما في قناتكم قناة سلمى مدريد. المهم هذا النهار غنوريكم فيديو ديال الحاجات ديال اكسيون. كلشي رجع كيهضر على اكسيون هنايا في مدريد، كيقول لك عندها الحوايج واعرين، وهذه c'est عندها صراحة الله حوايج مزيونين، ولكن خصك تمشي بكري. عرفتي شنو هي تمشي بكري باش تقدر تلحق شي حاجة، لانه الاغلبية كتجبر من عندك 2 3 4 ديال العشية، الا مشيتي ما كتجبر والو. غنوري لكم انا شنو شريت ديال المهم انا جالسة على ركابي باش يعني يبان هذا الحوايج. المهم بنات انا غنوريكم حاجة حاجة. البنات اللي كيقولوا خصهم يمشيو لاكسيون ويتسخروا وما عندهمش الوقت وما عارفين شنو كاين تما، المهم جبت هذه كما شفتوا واعرة صراحة الله، انا عجبتني. كاين في هذا اللون هذا tipo bombonera ب6.50 اورو. المهم كاين في هذا اللون كما قلت لكم، وكذلك كاين في الذهبي. هو حتى الذهبي حتى هو صراحة الله مزيو. Plateado، plateado النقري ما خرجت لي شي كنفكر. المهم هذا النقري وهذاك plateado. وجبت هذه نقول لكم شي 6 الاورو صراحة الله عجبتني بزاف. مشيت نجيب شي وحده، بغيت نجيب شي وحده اخرى ليلي باش تكون وحده الكيسان وحده ديال هذا، وبغيت حتى الوالدة ديالي خصها، ولكن ما جبرتش. عجبتني احسن من هذوك ديال المغرب. هذه غير ب 5 الاورو شي حاجة، المهم 6 الاورو حسبها 6 الاورو، 5 الاورو 95 كنظن حسبوها 6 الاورو، ولكن صراحة الله مزيونه واعرة. ومن فوق هادشي هذا يعني السينيه بحال هذه في المغرب ما تجيبهاش اكثر من 30 الاورو هيدا. المهم خلي هنايا الحاجات. وجبت هذه كاينه في الذهبي وكاين هذه. المهم عندي فيها حاجات اللي شريت من تما حتى هي، جبتها يمكن ب4 الاورو 3 الاورو شي حاجة، واعرة غزاله فنه عجبتني باش كتعمل. المهم فيها الحاجات اللي بغيتي لداخل. او توتوت عجبتني عاود هادو، صغيورين. جبت 3، جبت مذهبين وجبت المهم مذهبين ما لحقتش، جبت غير هذه اللي مذهبه، وجبت plateadas مع عندي انا الصالون يعني في الذهبي كما كتشوفوا، وعندي plateado يعني يصلحوا لي هادو ولا يصلحوا لي هادو، يعني النهار نقدر نعمل هادو النهار نعمل هادو. جبت كذلك عاد عندي حاجات اخرين في البيت ديك الساعة تنوري لكم. جبت هذه للوالده ديالي لحقاش هي كتبغيها حتى هي البيت ديالها، انه مثلا كتعملها مع الراس ديالها هيدا تعمل فيها الدواء ولا باستيات ولا داكشي. المهم كيبقى كلشي مجموع ما كيبان لها حتى شي حاجة، حتى هي مزيونه. صراحة لا حتى انا هذه نقدر نجيب شي وحده لي نهار اخر اللي رجعت الا جبرت باقي تما، لانه الحاجة كتمشي هاد النهار غدا ديالها ما كتجبرهاش. نتينا وزهرك شنو كتلحق. جبت هادو ب 12 الاورو. المهم هادو خصني نفتحهم، هادو جبتهم بيت النعاس ديالي مع الكامون. جبت جوج ب 12 الاورو 95، هاهما هذا 12 الاورو 95. جبت هذيك وجبت هادو 12 الاورو 95، حتى هما صراحة الله مزيونين ورديت بين. جبرت تما وحدين اخرين عاد 6 الاورو 5 الاورو 95، ولكن ما عجبونيش ال tacto ديالهم ماشي حتى تما ومشعرين بزاف ما عجبونيش. انا غنجيب لكم ميكا كاملة هنايا. المهم جبت هادو مخايط ستيتوين، بغيتهم البيت ديال ولادي مع عندهم الزربيه فيها الازرق والصفر والابيض مع فيها عين قاطي. ايوا وقلت زعما غنعمل لهم مخايط في هذا اللون هذا. ها المهم ها هما هادي، هادي جبت منهم كثار. هادم جبتهم باورو 99 مخايط اللي بغيتو تزينوا بهم داكشي اورو 99. هادم لا، هادو 3 الاورو و99 مزيونين صراحة الله، انا عجبوني جبت منهم شي 4. المهم هما هي 3. جبت هادي البنات، هادي ب2 الاورو كنظن ولا 2 الاورو 99، ما عقلتش مزيان واش 2 الاورو ولا 2 الاورو 99. عرفتي هادي المهم نحيد لها هادي، عجبتني غنعمل فيها السفوف كتحط على الطابله، ومن بعد يعني كتخبعها هيدا كتخليها مشدودة. وعامره بالسفوف وتخليها في الكوزينة محطوطه، يعني ما تبقاش دائما كتعمر في الطبسيل السفوف وترجع يعني ترجعو باش تخبعو. يعني هذه غنبقى نعمرها ومني غنجيبها نحطها هيدا كما هي وصافي عامرة بالسفوف. وشني جبت؟ هذه الساعة ديال الساعه، المهم نشوفوا واش غتبان لكم. ها هي دي لهاد الساعة هذه، المهم ديال Apple، ولكن جبرت عندهم هاد الساعة كلشي ب2.50 الاورو ولا باش نبدل هاد الصمطه هادي original، ولكن باش بدات كتبهدل لي جبت هادي. وجبت في الخضر، جبت في هاد اللون هذا، وجبت في الخضر باش مرة مرة نبدا نبدل. جبت هاد ال suavizante تما من اكسيون، عرفت واعر النسمه ديالو كتحمق. هاد ها حبوب الا شفتو صراحة طلع عندهم الحاجات مزيونين اكسيون. بشحال هادي حنايا هنايا في مدريد كنبغيو اكسيون، اكسيون والو ما عندناش. جبت هادو الميكات البنات اللي كيعملوا يعني سبرديلا والصبابط في النيبي في النيويره في lavadora باش تعملوا الصبابط ديال ولادكم، باش داك الخيوط ما كيدخلوش يعني مع lavadora في داك التقابي ديال lavadora، وتقدر يعني كتهادي تخسر لك lavadora. كتعمل سبرديله وحده هنايا فيها جوج الميكات، وهذه واحد نقول لكم 69 ديال السنتيم، عندهم رخيصة بزاف لان عند chinos ما بقاتش كتعمل، حتى كتعمل شي تقريبا 2 الاورو عند chinos. جبتها ب 69 وهما جوج هنا كما كتشوفوا dos piezas واعرين. انا هادو كيعجبوني صراحة الله. جبت هذا اللي كنشريوه ميركادونا، وهذا جبته باورو 15 يمكن ولا اورو 11، وصراحة الله مزيون. كنت جبته مرة اخرى وجربته واعر واعر، يعني حسن ما تبقاو تشريو ديال ميركادونا ولا ليستيريني ب5 الاورو، هذا غير اورو شي حاجة مزيون بزاف. شامبو ب2 الاورو ديال الكيراتين، هادي جبتو للعزاره الدراري لولادي، انهم الدراري يعني خص شامبو، اي شامبو كيجيهم مزيان. وهذا اكثر اللي عجبني ديال شامبو كيراتين وماشي غالي. انا كنت كنشري شامبو عادي ديال الميركادونا 2 الاورو كنظن 70 ولا، قلت عندي لهم هذا يجربوه مع شفتو ديال الكيراتين واصلا عاودوا لي عليه مزيان. المهم غنشوفوا جبت هذه، المهم في الطوموبيل كما كتشوفوا التليفون ولا ال GPS، المهم تقدر دوروا هيدا ودوروا هيدا. هذا ما نقول لكم واحد اورو شي حاجه، 2 الاورو، 2 الاورو، 2 الاورو. وجبت هذا ديال lavavajillas فيها 60 باش نجربها. انا اللي كنشري ديال lavavajillas يمكن كنجيبو ب4 الاورو شي حاجه، وهذا جبرته يعني شي 2 الاورو 79، ولكن فيها 60. ياخر كنجيب فيه ما كاملة شي 40 كدا و30. جبت المهم هذا اورو 79 حتى هو ديال ال ducha، المهم غنجربو. جبت تاتات واحد ال ratón، المهم الخدمة لحقاش انا ما عارفين كنحتاجو بزاف. هذا بغي جبتو غير الخدمة لان ولادي كيعجبوهم هادوك ديال gamer ولا ما نعرف داك tonterías الغلا على خلاها. هذا الصراحة الله سمحوا لي، هذا جبتو ب2 الاورو 49. يعني انا بالنسبة لي على الخدمة ديالي اللي كنحتاجو ما كنلعب بها لا حتى حاجه. جبت هاد السنيسلات هادو عجبوني كما نتوما كتشوفوهم، هادو نقول لكم شي اورو ولا كيجيو ثلاثه. المهم انا كيعجبوني هادو. و جبت estropajo واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني وكيخرج رخيص على ميركادونا. او جبت هذا، جبت منهم جوج، واحد كيكون هنا واحد هنايا. عجبوني صراحة الله حتى هما، نقول لكم واش 7 الاورو ولا ما عقلتش، المهم ما عقلتش الثمن ديالهم pero مزيونين. جبت هادو حتى هما جوج منهم، هذا حتى 7 الاورو شي حاجه. جبت هاد ستيلو هذا غير ب 80 سنتيم ولكن واعر للتليفون táctil. وجبت تتان هادي ب9 الاورو و95، كتشعل الضو كما شفتوها. المهم مزيونين صراحة الله. وجبت هادو. حطيت فيها هادو، قلت نجرب بلا منين بالليل نبقى نهادي تجي تنعاس ولا شي حاجه، كتبقى تحيد مثلا الحاجات والخواتم وهادي، تبقى تخشيهم هنايا، كيجيو مزيان هيدا في المسيده. المهم حتى لهنايا و جبت سينيات، ولكن دابا خبعتهم، مزيونين حتى هما، ثلاثة سينيات ب 18 الاورو، ولكن ماشي بحال اللي وريت لكم، وحدين اخرين. المهم غنحاول نوريهم لكم من بعد البنات. وجبرتيني جبت حتى هادي من ها هي دي من تما، كنظن هادي ب6 الاورو. المهم باش تصلح الكولونيات. المهم نخليكم، نشوفكم فيديو اخر ان شاء الله جديد. السلام عليكم.